كاين واحد نهار في واحد القصر شيك، الناس فرحانة antique وال chanteur يغني مليح. الهوا يجيبك والهوا يديك. حتى جات الملكة وصرات déclic. انا اللي تزوج بوليدي لازم قبل 12 تكون كملت la vaisselle. خلعوا البنات وزاد عليهم الحال. حي عليا كيسانهم كاع الكريستال. ياكلوا غير ليدام، هذا الشيء محال. راح الزواج وراح المال. بصح البنت الزينة ما تنساش لايف على خاطر رزينة. ولمعت زجاج الكوزينة وكسرت الدهون malgré الطبقة خشينة، وخلات ريحة بنينة ويدها كالعادة حنينة. سائل الأواني لايف أحسن حل للكوزينة. وين راهي راني ناوي على الحلال؟ كملت 5 5 راح تدي شحال؟